وشباننا يعظمونه والشيوخ منا يكرمونه حتى كل من يؤمن بالله فهو يحبه. رئيس الحفلة المؤقر، حضرات أصحاب الحكم، أساتذة الكرام وإخواني العظام، أولا أحييكم بتحية الإسلام فهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع خطبتي معكم اليوم المسجد الأقصى، فضله ومكانته وانتماء المسلمين إليه. أيها الحاضرون الأجلة، لقد أحب الله تعالى من خلقه واصطفى ما شاء من الرسل والأنبياء والبلاد والبقاع، وهذه حكاية مكان قدسه الله وشرفه وعظمه وكرمه، إنه المسجد الأقصى وقدسه المقدس، وإرث الأمة الخاتمة الذي يسكن قلب كل مسلم ذكر الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بلفظ التقديس والأرض المقدسة. إن المسجد الأقصى مسجد عظيم مبارك له مكانة عالية في نفوس المسلمين ومنزلة رفيعة في قلوبهم، وهو مسجد قد خص في الكتاب والسنة بميزات كثيرة وفضائل عديدة وخصائص جمة تدل على رفيع مكانته وعظيم قدره. أيها الإخوة الحضور، إن المسجد الأقصى له المكانة الكبرى في الإسلام بعد الحرمين الشريفين، فهو ثالث الحرمين الشريفين وقبلة المسلمين الأولى، وهو منتهى إسراء سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو بداية المعراج إلى الملأ الأعلى، وهو فوق ذلك كله المسجد الذي شرفه الله وبارك حوله، كما قال الله سبحانه وتعالى في مستهل سورة الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. أيها المستمعون الأكارم، من فضائل المسجد الأقصى أنه أحد المساجد الثلاثة المفضلة التي لا يجوز شد الرحال بنية التعبد إلا إليها، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى. ومن فضائله أنه مسجد في أرض مباركة، لأنها مدفن الأنبياء والرسل، حتى قيل 10,000 نبي قد دفن في هذه الأرض المقدسة. أيها المستمعون، إن أرض المسجد الأقصى هي أرض المحشر والمنشر، فعن ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قلت يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس، قال: أرض المحشر والمنشر. إنها أرض مقدسة، لذلك لا يمكن للمسلمين أن يتركوها أبدا. والمسجد الأقصى مقدس ومبارك لنا. لقد كان للمسلمين دائما علاقة بالمسجد الأقصى، وحتى اليوم المسلمون لن ييأسوا من المسجد الأقصى، لأن الأقصى لنا، وإذا حاول أحد أن يأخذه سنصبح أمامه جدارا حديديا، ومن يمسه سنقطع يديه. واليوم المسجد الأقصى في أيدي اليهود، لكننا سنحررها إن شاء الله. والله إخواننا الفلسطينيون يضحون بأنفسهم وأموالهم كل يوم، فالمسجد الأقصى لا يزال لنا وسيقوم لنا إن شاء الله. والمسجد الأقصى في قلوبنا وفي قلوب المسلمين جميعا، ونفتخر بهذا المسجد التاريخي فخرا بهيجا، ولسنا فحسب، بل أطفالنا يفتخرون به، وشباننا يعظمونه، والشيوخ منا يكرمونه، حتى كل من يؤمن بالله فهو يحبه. أيها السادة الحضور، ألم يكفيكم أن كثيرا من المسلمين عاشوا من أجله عمرهم المبارك لتحريره وحفظه من مكر اليهود والنصارى،
حتى ضربوا لنا أمثلة قيمة للتعظيم والتقديس وآثروه على أنفسهم وأموالهم. نعم، أذهاننا سخيفة وعقولنا قليلة ناقصة، لكن كيف ننسى مجهودات صلاح الدين الأيوبي للأقصى، وكيف نخرج من قلوبنا فضلة عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ من الممكن أن نغفل عن كل شيء إلا تاريخنا المجيد، فهو حي نام في سؤيداء أفئدتنا. أيها الإخوان، إن علاقة المسلمين بأرض بيت المقدس علاقة عميقة جدا ومرتبطة بالتاريخ الإيماني، فقد كانت أرض فلسطين مركز الإخلاص والمحبة لأهل الإيمان منذ البداية، لأنها مسكن ومقام وموضع النبوة. أيها الشبان، إن المسجد الأقصى اليوم في أيدي ثلة من اليهود الغاشمين المحتلين، فعلى الأمة المسلمة الدفاع عن الأقصى، وهو أمانة في عنق كل مسلم، وبذل الجهود في سبيل ذلك مطلوب وواجب ديني، ونصرة إخواننا في فلسطين كذلك من واجباتها الدينية. أسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يرد الأقصى إلى المسلمين، وأن يكتب لنا فيه صلاة قبل الممات، وأن يقهر الصهاينة المعتدين ومن على شاكلتهم من المجرمين، فيومئذ سنفرح بنصر الله العزيز. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.